بونجور تو الموند. اليوم حنديرو معكم لي بول دو ناج. لي بول دو ناج نديروهم بلا نوات كوكو جوز الهند. الوغ هنايا عندي لا نوات كوكو جوز الهند. هنا عندي 2 كيلات. شوفوا انا درت الكيله صغيره، عمرتهم هكذا. شوفوا تعمروهم مسوحين. فوالا هكذا. انا كي وزنتهم صبت 140 غرام تاع لا نوات كوكو. فوالا ونديرو كيله تاع السكر، وندير اون بون كويير ا سوب تاع الفارينه، ونزيد لا فاني اون كويير ا كافي تاع لا فاني. وهنا عندي لو زيت دو سيترون، درت 2 حبات. دو بريفيرونس ديرو لو سيترون فيغ، القارص الخضر يجي قاطع ويجي بنين مع لا نوات كوكو. وانا بالكم لا نوات كوكو تمشي مليح مع القارص. وبيان سور عندي البيض اللي نطبيه. هنا البيض ما نقدرش نقول لكم شحال ديرو، دوك على حساب الكيله تاعي حنستعمل هاد لو مول هنايا باش تضمنوا لي بول دو ناج تاعكم ما يحطولكمش في الفوغ. الوغ انا حنديرهم في هاد لو مول يجي شباب، ما يجيش بزاف كبيره. تقدروا ديروا كور كاري المول اللي حبيتو. وبيان سور لي بول دو ناج تاعنا حنكلاسيهم بان كلاصاج. هنا باش نقول لكم لازم لا نوات كوكو ديالكم كي تشروها لازم تكون جديده، ما لازمش تكون قديمه، تطلق بزاف الزيت وتعييكم ما تنجح لكمش. تقدروا تسقسوا مول الحانوت. هذه او بير دي كا. ولا نوات كوكو ما لازمش تكون بزاف خشينه، ولا كانت خشينه كيما هنايا شويه خشينه دوك نخلطها مع السكر. وبيان سور السكر لازم يكون رقيق. انا السكر تاعي شويه خشين. شوفوا تقدروا السكر تاعكم تغربلوه ولا راح ديروا كيما حندير انا نخلط لا نوات كوكو. قلنا 2 كيلات تاع نوات كوكو نديروا كيله تاع السكر. هنا شوفوا كي نخلطهم نجوزهم في الغوبو نرحيهم مليحه هنا باش نتحصلوا على لي بول دو ناج تاعنا ما يطيحولناش في الفوغ وما يطلقوش بزاف الزيت، وميم طون ما يرفدوناش بزاف البيض. فوالا دوك هكذا نديرهم في الغوبو نرحيهم ونولي لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا كي ترحيوه يولي بودره. فوالا هنا ندير لا فاني، قلنا ان كويير كافي، ونحط لو زيت دو سيترون اللي قلنا نديرو 2 حبات دو بريفيرونس لو زيت دو سيترون خضر. ونحط اون بون كويير تاع لا فارين هكذا. نحب نخدم بيدي باش نحس لي زانغريديون كاع تخلطوا مليحه. فوالا وهنا نبدا نطنب البيض. هنا نبدا نحط الحبه. هنا كي تحطي البيض شغل تعجنيه. نزيد نحط الثانيه. هنا كي طمي لاباط ديالك عجنيها. هنا نزيد هنا عجني حتى تحسي لاباط تاعك. دوك نقول لكم كيفاش تحبسوا البيض. هنا مازال يخصها. ندير الصفار ونشوف. شوفوا هنا راني نعجنها نضم فيها ومام طون نعجنها.
نحكم بول. فوالا هنا كي ندير لابول ديالي كي تشوفوها ما تشققلكمش، عرفوا باللي سي بون. هنايا يكفيها البيضه، درنا 3 بيض وصفار. بصح هي شوفوا على حسب لا كونتيتي اللي حديروها. انا الكيله تاعي صغيره كيما قلت لكم، لا نوا د كوكو كي وزنتها صبت 140 غرام. تقدروا الكيله تاعكم تكون كبيره، البيض ترفدو كثر. فوالا دوك هنا نحكم لو مول سيليكون ديالي ونعمر حتى الفوق. فوالا دوك هكذا نديرها في الفوق على 160 درجه مئويه. كي تشوفوا هنا في لي كوتي خدات تحميره سي بون. تجبدوا البلاطو تاعكم خلوها حتى تبرد باش ديموليوها من مول. فوالا سينو ما تقدروش ديموليوها وهي سخونه، سينو تفتت لكم. وبيان سور كي يطيبوا نولوا ليكم وان شاء الله نديروا لو كلاصاج تاعنا. فوالا شوفوا هنا خلوهم حتى يبردوا. الو شوفوا ياخذ شويه تحميره هما حتى يبردوا باش تقدروا تنحوهم. هادو ما قعدت لي شويه من لاباط، خدمتهم دي بول صغار. اون سي جامي ما عندكمش لي مول اون سيليكون، تحبوا تخدموهم دي بول وزنوهم 30 غرام وديروا لا بول ديالكم. فوالا شوفوا ياخذوا شويه تحميره. بسم الله شوفوا تمتم يديمولاو وتجي الحبه متحوفه. فوالا كي درت لا كونتيتي تاع 140 غرام، الكيله تاعي كانت صغيره خرجت لي 16 حبه. هنا نخليهم واحد الساعه يريحوا قبل ما نديروا لو كلاصاج تاعنا. الوغ هنا باش نوجدوا لو كلاصاج تاعنا، هنا عندي سكر كلاص، عندي 3 باكي تاع سكر كلاص. نقدر نديرو كامل نقدر ما نديروش كامل. لا عندي ان بلون دوف هنا كي وزنته 30 غرام، وعندي هنايا 3 حبات جو سيترون. كي وزنت لو جو سيترون تاعي 100 مليلتر 100 غرام. وبيان سور عندي ما زهر. الوغ شوفوا كيفاش ندير. هنا حندير اون كونتيتي كبيره خاطر نسحق لو كلاصاج ومن بعد تشوفوا شحال ندير به. الوغ نبدا نحط لو بلون دوف ديالي، ضربوها شويه بالخشيطه باش يتنحل هذاك البلون دوف. ونحط جو سيترون اللي قلنا 100 مليلتر. هنا نبدا نحط لو سكر كلاص. سكر كلاص مسيره لازم تسيروها. هنا نخدم بيديا. انا السكر كلاص اللي استعملته تاع المرجانه. انا لازم تولي عندي اون بات. لو كلاصاج راح نديرو معاكم تاع زمان، تولي اون بات قاعدي تعجني فيها يجي كي الفوندون. هذه الطريقه تاع زمان كانوا يديروها زمان. هنا لازم تحصلوا على اون بات. فوالا بدات تنطمني لاباط.
الكلاصاج تاعي نحطو سور لو بلان دو طرافاي باش يجيني ساهل. هكذا ونقعد نعجن فيه. شوفوا بهذه الطريقه الكلاصاج تاعكم يقعد فوندون. نقعد نعجن فيه واحد 5 دقائق هكذاك. فوالا شوفوا 5 دقائق وانا نعجن فيها. شوفوا لاباط كيفاش تولي تجي ليس. شوفوا كيفاش تجي ليس. شوفوا كيفاش تجي ليس. هنا الكلاصاج نسحق غير شويه وهذا نحطوه في ريسيبيون واحد اخر ومن بعد شوفوا شنو راح ندير بها. بيان سور نغطيه فيم اليمونتير. فوالا نخليه دو كوتي. هاد الطريقه هادي تعمدوا عليها. شوفوا لو كلاصاج يجي ليسه ويجيكم هايل هاد الكلاصاج. الوغ نبدا نحل لاباط تاعي بالمزهر. نحط بشويه بشويه نحلها دوكا بالمزهره. نحطو بشويه بشويه. هنا تحبوا ديروا الكولورون خلطوه بالمزهره. هنا ما نزيدش. شوفوا كيفاش تكون لو كلاصاج تاعنا شغل يتقطع هكذا. هنا ما نزيدش. تقدروا ميم تيستيو. دوك نوريكم كيفاش تحبوا تيستيو. كي تحكموا المغرفه تاعكم ترفدوا لو كلاصاج تقطروه. كي تشوفوا لا كويير ما تبانش ما كاش لو ترونسبارون تعرفوا هنا لو كلاصاج تاعكم راهو واجد. فوالا شوفوا. الوغ دوك هنا نجيب لي بول ديالي تاع نواه كوكو ونكلاصيوهم ان شاء الله. فوالا هنا لو كلاصاج كل واحد عنده طريقته كيفاش يكلاصي. نحط انا لو غاتو تاعي هكذا ونفد بلا كويير ونقطرها. فوالا ونحطها. فوالا لو كلاصاج تاعنا شوفوا كيفاش يجي. كل واحد عنده لا فاصون ديالو كيفاش يكلاصي لو غاتو تاعو. فوالا فوالا دوك نكلاصيهم كامل. و بيان سور هنايا شوفوا بسم الله لازم تحطوهم دوكا كي يكون الكلاصاج تاعكم مازال ما نشفش. فوالا دوك هكذا نكملهم كامل نكلاصيهم وان شاء الله تشوفوه معايا في الطبق التقديم. شوفوا كي نحل لكم الحبه شوفوا هاد لي بول دو ناج يجوا خفاف. شوفوا يجوا طريين. شوفوا فوالا عطيت لكم واحد لا روسيت بزاف هايله.
فوالا دوك هكذا نخليه حتى يشد روحو بيان لو كلاصاج، ومن بعد نديروهم في الكيسات، وان شاء الله تشوفوهم معايا في طبق التقديم، وان شاء الله تجربوها وتعجبكم. كما قلت لكم ما لازمش يطولوا بزاف لا كويسون، اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جام، يجيكم جديد. على بروشان.